ثلاثة. اهلا بنات، كيفكم؟ اليوم بينزل. اهلا بنات، مين؟ ما بعرف. مرحبا، كيفكم؟ اليوم بور هي متابعينا بنات. شو اسوي؟ مرحبا، كيفكم؟ اليوم بنوريكم كواليس تصويرنا بقناة إيلاف. هيك قولي، واحد اثنين ثلاثة. اهلا، كيفكم؟ اليوم بصور كواليس فيديو بقناة إيلاف. بنوري يعني بتوريكم كواليس فيديو نزل بقناتي، يعني بينزل بقناتي. بس قبل لا نبدا لا تنسون like لقناة رواد و share و subscribe، كل شيء لقناة رواد. لا حبيبتي، شو انا ضربتك بايدي، ايدي نظيفة. ما عم تقول لك يشتركوا عم قالت لها كفو. كفو. شحاتة شكسبير، بول شكسبير. حبيبتي بول بديل. فوت رجلك من هون وتطلع رجلك من هون. هو ميزاته عديدة جدا. طب بتهووا رجلكم امتى ما بتهووا رجلكم وبتقتلوا الناس بنفس الوقت، يعني عندكم خيارات عديدة. رقم التواصل بيكون بصندوق الوصف.